حين تفننت فرنسا في ارتكاب أبشع الجرائم وكتبتها في سجل التاريخ، عظم جرمها وصغر قدرها بحجم الذرة، فكانت رمال رجان أبلغ شاهد عن هذا الجرم. فرنسا سمحت لنفسها باستباحة الأرض والإنسان ظنا منها أن الأراضي الإفريقية قابلة للتجاوز باعتبارها أقل شأنا وقيمة. وقع الاختيار على الصحراء الجزائرية نظرا لشساعة مساحتها لتطبق فرنسا الاستدمارية جريمتها ضد الإنسانية. حجم الدمار، لأن هذه القنبلة تعادل عدة مرات القنبلة التي ألقيت على هيروشيما وناكازاكي. النقطة الثانية بأن هذه الجرائم كان فيها تجريبها على البشر وكانت في فضاء مفتوح. 60 تفجيرا نوويا وتجربة مختلفة القوة والمظهر تعددت من سطحية وباطنية، 3 منها اكتشفت مؤخرا وهي ميشيل، جورجيت ومونيك، طيلة الفترة الممتدة من عام 60-900 وألف إلى 66-900 وألف، ضاربة بذلك كل الأعراف والقوانين الدولية التي تخص الإنسان والبيئة، وتحويل 42 ألف جزائرية من المجاهدين المحكوم عليهم بالإعدام والمدنيين العزل إلى فئران تجارب، وإبادة جماعية شارك في تنفيذها الرئيس الفرنسي شارل ديغول آنذاك إلى أصغر جندي له، مخلفة إلى يومنا هذا آثارا صحية وبيئية بسبب الإشعاعات المنبعثة وإمكانية انتقالها إلى الأجيال القادمة. خطر هذه الجريمة إذا عبرنا عن الجندي الفرنسي الذي قتل ودمر وأباد في الجزائر قد طرد نهائيا بعد استرجاع السيادة الوطنية، لكن هذا الجندي المخفي المتمثل في الإشعاع النووي ما زال يقتل إلى اليوم الجزائريين من مختلف الأعمار، قتل مباشر نتيجة الموت لتأثير الإشعاعات بالأمراض التي أعدتها وزارة الصحة ومنظمة الصحة العالمية، وهي أمراض نتيجة للأشعة، وأيضا الموت البطيء نظرا للتشوهات التي تصيب الآن العديد من المواليد الجدد في المنطقة. جريمة متكاملة الأركان لا تتقادم بمرور الزمن ولا تبرئ فرنسا الاستعمارية من بشاعة ودناءة أفعالها بحق الشعب الجزائري.